هلان جنة ميك سديتي مالين بيت هذا جيسني أكسنت الرؤيا هذا جيني جانيت ورؤوس الرؤيا خرب رجال الله كورة حياة هلان جنة سديتن ربي سنيا غندوا عر جنة الرأس ودمنا أعلى درجات الجنة إسنو مغانا خيس عمس نما قرتي جنة خنا نافتوك قومي تجرا كنا متاوك أجانا دوفي أو بليسو جنة كشو جنة نونك ينو دكاس نانجدوا سناك اسم ديبي سو خيستين سترسيسان جان خيسان سترسيسا مالف يا دان دينت بود إن شاء الله قافك ويان كين يجو فردوسي والقرر جرخين فردوسي والنواقر سيس نما بربادني مدي بكتنا ندي بسنان سنينجي هيا أعلى درجات الجنة ولا تكفاني سنك ناس ديبي ولا تكفاني والسبر سيزا ولا تكفان دار السلام جامتي دوا ولا تكفان جنة دار السلام جامتي ربي سنيا غم دوا لما فا جنات عدني جامتي جنات عدني جامتي ربي سياغنو هلان صدفا دار النعيم جامتي تايل منا ما خيستك أنا نيو تايل منا ما قرتي خيستي نياتا دادا رسول عليه الصلاة والسلام جنة غنا خيس ما لا عين رعد ولا عذر سميت ولا خطر على قلب بشر وانت كاغرتي اتي جغيدي الدنيا رت نغرين جملايتي تاني ها جملايتي تنامتي تجنتات بانا بالله عليكم ما لا عين الرعد وان جيتي تكا نغرين دوبرتياتي تكا سرت نغرين يجي سجر تا هغوني في سينا كان واغ دويدو اونيسي تن خيس كان بشام بروك گجو ربي سنيا خدوا امين تانين سيدا مدو ودوان بلي سندوا هيا جنات عدن يني حديث عن تمرران تديبيمي درو عليه ساخنا ولين كينيا جنات عدن جامتي دار النعيم جامتي ولان صدف هذا دار المقام جامتي ولان ميكفا ولان افرف هذا شنفا دار الخلد جامتي ولان امني خيس الدومو هلا قرتين امني خيس الزلالم تو جنة الراين اسو جرب بلينكي ربي سناقلشو آمين ولان جهف هذا جنات المعوى جامتي دبا جنات المعوى جامتي تربة فلا دار الحيوان جامتي جرتي وبلينكي هلا جنتاتي تربة فلا سديت فا في دومي سديت فا هلا سديت فا رادو بفردوسي جامتي الله أكبر الله أكبر أبو ربي زنياغن آمين سيد رسول عليه الصلاة والسلام رسول غين عليه الصلاة والسلام واني اني فردوسي غدتو فلاتنات وبليانكي هلات